السلام عليكم. قبل أسبوع حصلت حادثة في الأردن، حادثة صراحة بشعة جدا. رجل اعتدى على زوجته. الواحد ما يقدر يتخيل شلون هالرجل هذا اعتدى على زوجته. أعمارهم تقريبا بالأربعينات من العمر. صار خلاف بينه وبين زوجته، والرجل طبعه عصبي، هالأردني هذا طبعه عصبي ودائما يعتدي عليها بالضرب ومن هالكلام. المرة قالت له يبا طلقني، أنا ماني قاعدة عندك، مني منا كذا وكذا. العادة يطقها وتزعل وبعدين تسكت، وهذا الغلط من الزوجة. الزوج دائما يعني طقك أول مرة ما كان قصده، أوكي سامحيه. ثاني مرة لا، وقفي عند حده. وإذا طق الأولى كذلك كانت بسيطة مو مشكلة، لكن إذا كانت قوية أو حدثت فيك يعني إصابات أو لا تتركي له أبدا، لأن بهالطريقة هذه أنت تخلينه يتمادى. هالزوجة هذه مسكينة تنطق وتسكت وتنطق لين وصل فيها الحال أنها تبي الطلاق. الرجال على طول أضربت فيوزاتها، قال لها شوفي، مسكها ومسك عيالها الثلاثة، قال لها يا أني أذبح عيالك الحين قدامك، ولا أذبحك أنت الحين قدامهم. حطها بموقف وهو يعني كان ناوي وفعلا يبي ينفذ الكلام اللي قاعد يقوله، وهي عرفته يعني. قعدت تهديه وكذا، قال لها لا شوفي، عندك حل من اثنين، يا أذبحك قدام عيالك يا أذبحهم قدامك. أنا خلاص يبا ليش وكذا، اهدوا. قال لا الله يخليك، وترجعوا عياله يبكون والعالم تصيح. قال لها ما في مشكلة، تخليني أشلع عيونك أقلعهم من مكانهم. شلون يعني؟ قام مسك زوجته وربطها وبالسكين يا جماعة سوالها عملية جراحية وشلع عيونها الاثنين، ولا وقدام عياله، يعني علشان يعني يأدبهم. يعني الرجل هذا اللي ما عنده قلب، المرة قاعدة تصارخ وهذا ولا هامة، قام شلع عيونها وحطها في غرفة وقفل عليها، حتى انه ما خلاها تروح تعالج. وكان خايف انه شنو، انه في المستشفى يبدأ التحقيق من اللي سوى فيك كذا وكذا. مالكم بالطويلة، العيال قعدوا يبكون أكثر من 4 أيام، وأمهم تصارخ داخل الغرفة تبي تموت، والعيال يصارخون لا أكل لا شرب. يا الله من هالقلب، قلب بعض الناس والله العظيم. مالكم بالطويلة، واحد من العيال قدر يروح حق خواله وبلغهم في الموضوع، تدخلوا وبلغوا الشرطة وافتحوا الباب، ولا المرة المنظر شيء لا يوصف. أخذوها على طول إلى مستشفى الملك عبد الله وعالجوه، وبعدين نقلوها إلى مستشفى عمان لإجراء عمليات. لكن طبعا صحيح قدروا إنه يوقفون النزيف لكن خلاص أصيبت بالعمى الكلي. هالحادثة هذه لا تعتقدون انها الاولى من نوعها في العالم، يعني لا، نفس الحادثة، رجل يشلع او يقلع عيون زوجته، حصلت في تونس. والله هي الحلقة هذه اللي انا شفتها عن الزوجة وهي تشرح يعني شلون الزوج شلع عيونها بأصابع لين طلعهم من مكانهم. هذه في تونس. وكذلك في رجل صيني نفس الحركة سواها، لأنه والله كان مشتبه فيها. المهم مالكم بالطويلة، سووا لقاء مع هالمرة هذه المسكينة الأردنية، وثايرة الدنيا عندهم في الأردن اللي هم حقوق المرأة، واللي إذا لاحظتوا الفترة اللي فاتت قاعد يطلعون بمظاهرات يطالبون بحرية المرأة، وأن اللي هم معاقبة الزوج لما يعتدي على زوجته. وهذا صراحة
حق لابد منه، لأن في بعض الأزواج ما هو كفو تعطيه بعض الحقوق اللي يستغلها، لأن القانون مثلا يعني ما يعاقبه يعني بشدة لما يكون الموضوع بينه وبين زوجته. وكما قيل: من أمن العقوبة أساء الأدب. سبحان الله، مرات في واحد يعرف إنه ما راح يصير له شيء يتمادى. فيجب أن يكون القانون جدا حازم في الناحية هذه، علشان ضعاف النفوس ما يثيرون أو يتجرأ إنه يقوم بمثل الجرائم هذه. هذه نهاية قصتنا، وإن شاء الله ما دام احنا في السالمية بقول لكم قصة حصلت في هالمنطقة هذه الفيديو القادم إن شاء الله. فمان الله، مع السلامة.